شخصيات حموية كردية: أعلام في سطور أصلان الباكر البرازي. طريق العدالة مدة 60 عاما. هو أصلان ابن محمد آغا الباكر البرازي من مواليد حماة عام 1890، وهو أصغر أبناء محمد آغا الباكر البرازي. عندما كان في سن 16 من عمره قام أحد الجنود الأتراك بصفعه، فما كان منه إلا أن استل خنجره وطعن العسكري ليرضيه قتيلا. ومن هنا ابتدأت مسيرة حياته مع الشقاوة ورياض طريق العدالة من قبل ثلاث حكومات: التركية والإنجليزية والفرنسية، حيث اضطر مع رفاقه الدفاع عن نفسه في مواجهة مع العساكر، حيث كان يردي عددا منهم قتلى ليشتد الطلب عليه في سوريا ولبنان والأردن. من خلال واقعه كطريق العدالة فقد ناضل مع رفاقه ومنهم المرحوم عبد الرجب ضد الاستعمار التركي والإنجليزي والفرنسي، حيث كان ينسق مع رفاقه هجماته على معسكرات الجيش الفرنسي ليأخذ منها السلاح والذخيرة ويرسلهم للثوار. بعد الاستقلال في عام 1946 صدر عفو عنه وعن رفاقه، حيث ابتدأت حياته بإدارة أعماله وممتلكاته، وليصبح الإقناق العائد له مكانا لتواجد رجال السياسة والفكر والأصدقاء والأقرباء. إنني منذ صغري كنت أتردد على الإقناق بشكل يومي، حيث أنه خال والدتي وعم والدي. ومن خلال حكاياته عن قصصه عندما كانت طريق العدالة فإنني حفظتها كلها تقريبا، وتصلح لأن تكون مسلسلا تلفزيونيا. في عام 1963 دخل في صراع مع المرض، حيث أصبح طريح الفراش وكنت أزوره يوميا بشكل دائم. توفي في شهر تموز من عام 1965، حيث شيع إلى مثواه الأخير في حماة بموكب المهيب. المحامي معتز البرازي.